السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية استخدام تي كود F-54 لمعالجة الدفعات المقدمة للموردين. ما هو كود F-54؟ يستخدم كود F-54 لتسوية الدفعات المقدمة للموردين. يتم توظيفه عند استلام فاتورة المورد وربطها بالمبلغ المدفوع مسبقا. وهنجرب مع بعض كيفية عمل كلير أو تسوية للدفعة المقدمة. هندخل كاتش حساب المورد FBL1N، نختار نورمال ايتم. هيظهر لنا الفاتورة اللي احنا عاوزين نعملها كلير أو تسوية. هنختار سبيشال GL، هيظهر لنا الدفعة المقدمة. بعد كده هنسجل تي كود F-54، انتر، دوكيمنت ديت، 31 21 25 25، وبعدين نختار الريفرنس خاص بالفاتورة اللي احنا هنعمل لها كلير. بعد كده هنسجل كود المورد. بروسيس داون بيمنت، نضغط عليها. تاريخ، عدد التاريخ 31/1/2025، وبعد كده نضغط انتر. ظهر لنا الداون بيمنت اللي احنا عاوزين نعمل لها كلير ونقفل بيها الفاتورة. كنترول بي، وبعد كده نضغط بوست. كده طالب تكست، سجل له التكست. تسوين قيمة دفعة مقدمة، وبعد كده نضغط سيف أو بوست. تم عمل كلير للفاتورة وإغلاق الدفعة المقدمة. هنتأكد من كشف حساب المورد، هنضغط ريفريش. تم إغلاق الفاتورة بالدفعة المقدمة، وأصبح قيمة الفاتورة المستحقة 0. وبكده نكون خلصنا تي كود F-54، وشكرا لكم.